ما ليه مال بري صارت كيف ما هو مايو وانتو كيف مال بري صارت سينجر بري فمن بري ساوني مام سي لا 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 كم كل فا بري صارت وما جماعه تو قبل نوتي لما وام لا تو قام اتسمع ترى انا بعد God have mercy upon us فد سينجر فد لا هم كان ميتك ورق ادو وارا سبر استفدي أنا قومستا لبوكو أكم نجادا أني نجاما لينك أبا جار ستي مانا كناتو بالبلا كونر كافو دبين جميع جار ستي بجارتي مانا كنا akka bosonuutti na adamsaa jiru mana maatii koo osoo hin taane mana hidhaan jira kana booda sii bilbiluu hin danda'u xalayyaa mannaaf deebisi.